الطرائف العجيبة التي حدثت لي. مرة كنت على متن طائرة طويلة ورحلة طويلة، وكان أحد الجالسين بجواري يعني في حوار بسيط علمت أنه ملحد، يعني لا يؤمن. فالمهم يعني تلاعبت بنا الطائرة فوق المحيط يعني بطريقة غير طبيعية، المطبات. فالناس ارتبكت وجلست المضيفات وخلاص، الكل يعني لمدة طويلة بتاع 45 دقيقة. فدعوت الله سبحانه وتعالى بإخلاصني، قلت يا ربي أنا رايح رحلة في سبيلك وفي سبيل نشر دعوتك، يا ربي أريتنا قدرتك، اللهم أرنا رحمتك. وأفاجأ من فضل الله علي أن تسكن الريح وأن تهدأ المطبات، إذا بالرجل بجواري: هل أنت رأيت شفتيك تتكلم؟ قلت نعم. أرانا رب العباد قدرته، فطلبت منه أن يرينا رحمته، والله بين قادر ورحيم، فرحمنا بأن أسكن الريح، لأن الريح بيده، هو من الذي طير هذه الطيرة إلا بقدره، ومن الذي أسكن الريح إلا بقدره، ومن الذي حرك الريح إلا بقدرته. فمن فضل الله سبحانه وتعالى ما هبطنا أرض المطار إلا وقد دخل في الإسلام بفضل الله سبحانه وتعالى.